السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنتكلم النهاردة عن ايه يا جماعة؟ هنتكلم عن لبان الذكر. لبان ايه؟ الذكر. وقبل ما نبدأ الفيديو يا جماعة، يا ريت تشرفونا بالاشتراك في القناة وتعملوا لايك وشير وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. على بركة الله نبدأ. هنتكلم النهاردة عن بعض فوائد اللبان الذكر للصدر. أول حاجة بيساعد على تخفيف التهابات الصدر والحنجرة. تمام كده؟ من فوائد اللبان الذكر للصدر بيعالج السعال والكحة الشديدة. من فوائد لبان الذكر بيساعد في طرد البلغم من الصدر. خلاص كده؟ ده مش كده وبس، ده في فايدة غريبة قوي. يعني سبحان الله، بيساعد على شد الترهلات في منطقة الصدر. عن طريق ايه بقى؟ المنقوع بتاعه ننقع شوية في المية، وناخد المية بتاعته، واخدين بالكم، وننقع بيها ايه، وندلك بيها الجلد، فبيشد الترهلات. مش كده وبس، بيعالج مشاكل ضيق التنفس. بص يا حبايبي، من فوائد اللبان الذكر بيخفض مستوى ضغط الدم. خلاص كده؟ مش كده وبس، ده مهدي قوي للكحة ومذيب رائع للبلغم. واحنا قلنا موضوع الكحة ده في الاول، مش اشكال. وبيعالج التهابات الشعب الهوائية، وبالتالي بيعالج الربو. لبان الذكر يا جماعة ليه قدرة على علاج أعراض البرد بشكل كامل. سبحان الله. بيقلل من أعراض الشيخوخة لقدرته على إنتاج هرمون الاستروجين. محدش يسألني بقى، أنا قلت اللي أنا عارفه. طب يعني طريقة استعماله بقى، ننقع شوية منه على المية، ونشرب كوباية الصبح وكوباية بالليل. ونسأل الله عز وجل أن يرزقنا التوفيق ويشفينا ويشفيكم من أمراض الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.